هل تبقى لا تتحرك لا تتزوج؟ لا، لابد أن تتزوج حتى يحصل لك الأولاد. فسؤال الشيء من الله لا يستلزم أن يبقى الإنسان جامدا لا يتحرك ولا يفعل الأسباب التي توصل إلى هذا الشيء. إذن فلا حجة لهذا الذي يحتج بهذه الآية وأشباهها على فسقه وفجوره. ونقول ثانيا إن الله سبحانه وتعالى إذا حرمك الهداية فلعلمه أنك لست أهلا لها، لأن الله عز وجل يقول فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم، كما أنه عز وجل جعل الهدى في قلوب أهل الهداية لعلمه أنهم أهل لذلك، كما قال الله تعالى الله أعلم حيث يجعل رسالته. أسأل الله تعالى أن يمن علينا وعليكم بالهداية والتوفيق، وأن لا يزيغ قلوبنا بعد إذ هدانا، وأن يهب لنا منه رحمة إنه هو الوهاب. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد تكلمنا فيما سبق على ما يسره الله لنا من فوائد 5 آيات من كتاب الله عز وجل، انتهينا فيها إلى قوله تعالى اهدنا الصراط المستقيم، ولم نكمل الفوائد التي تستفاد من هذه الآية الكريمة. في هذه الآية الكريمة دليل على أن دين الإسلام دين واسع شامل يسع لكل أحد، بقوله الصراط. والصراط في اللغة العربية هو الطريق الواسع الذي يتسع بجميع السالكين، وفيها دليل على عموم الإسلام وشموله، لأنه شامل لكل ما يتعلق بالإنسان في معاشه ومعاده، ولهذا كان منظما للعباد فيما يتعلق بعبادة الله سبحانه وتعالى، وفيما يتعلق بالمعاملة فيما بينهم. ويتفرع على هذه الفائدة ويتفرع على هذه الفائدة الرد على من زعم بأن الدين الإسلامي إنما ينظم العمل فيما يتعلق بين العبد وبين ربه، ويرى أن أمور الدنيا لا علاقة لها في دين الله عز وجل، وهذا خطأ عظيم. فإن الدين الإسلامي نظم كل شيء، علم النبي صلى الله عليه وسلم أمته كل شيء تحتاج إليه. قال أبو ذر رضي الله عنه توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وما طائر يقلب جناحيه في السماء إلا ذكرنا لنا منه علما. ويدلك على شمول الشرع ودين الإسلام كل شيء أن أطول آية في كتاب الله آية الدين، وكلها تتعلق بمعاملة الخلق بعضهم مع بعض. الدين الإسلامي كما نظم المعاملة بين العبد وبين ربه، نظم المعاملة بين العبد وبين غيره من عباد الله، بل نظم علاقة العبد الإنسان بينه وبين البهيم غير الناطق. فثبت في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أن امرأة دخلت النار في هرة لها حبستها، لا هي أطعمتها حين حبستها
ولا هي أرسلتها تأكل من خشاش الأرض. وثبت عنه أيضا أن امرأة بغيا رأت كلبا يأكل الثرى من العطش فأسقته بخفيها فغفر الله لها، مع أنها بغي زانية. وهذا يدل على أن الإسلام له تنظيم في كل ما يتعلق بالعبد. فإن قال قائل: أليس النبي صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة ورآهم يؤبرون النخل أي يلقحونها بوضع طلع الفحال في ثمن النخل، فقال الرسول عليه الصلاة والسلام: ما يغني هذا شيئا، أو كلمة نحوها، فتركوا التلقيح ففسدت الثمار. ثم قال لهم عليه الصلاة والسلام: أنتم أعلم بأمور دنياكم أو بشؤون دنياكم. وهذا يدل على أن أمر الدنيا مفوض للعباد. فالجواب على ذلك أن هذا الذي أشار إليه الرسول عليه الصلاة والسلام ليس يتعلق في الأحكام، وإنما هو يتعلق بالصناعة والحرف. ومعلوم أن الإنسان في حرفته قد يكون أعلم من عالم بشرع الله وأدرى بها. فالنجار مثلا يعرف كيف يصرف الخشبة حتى يجعلها بابا، والصانع يعرف كيف يصنع الحديد حتى يجعله طائرات وسيارات أكثر مما يعلمه العالم الشرعي في هذا. هذا هو الذي أراده النبي عليه الصلاة والسلام. وفي قوله: اهدنا الصراط المستقيم، دليل على أن هناك صراطا غير مستقيم، وهو كذلك، بل هناك سبل كثيرة غير مستقيمة، كما قال الله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. فهناك طرق كثيرة للباطل متنوعة، أفعال وأقوال وانتهاكات وتروك. وأما الحق فهو طريق واحد يوصل إلى الله سبحانه وتعالى وإلى دار كرامته. وفي قوله: اهدنا الصراط المستقيم، دليل على أن دين الإسلام كامل لا اعوجاج فيه ولا انحراف، وأن من ظن فيه قصورا فهو القاصر. ولا أحد يظن أن في دين الإسلام قصورا إلا أن يكون قاصرا في فهمه، أو قليلا في علمه، أو سيئا في قصده. أما حسن النية الذي آتاه الله علما وفهما فإنه يدري ويعلم علم اليقين أن دين الإسلام ليس فيه قصور، بل هو مستقيم لا اعوجاج فيه، وأن الناس لو طبقوه لكانوا على الاستقامة والسداد والصواب، ولما ضاقت عليهم السبل. ولكن قاصر الفهم أو ناقص العلم أو سيء القصد هو الذي يظن أن في الإسلام قصورا، ويذهب يأتي بالقشور من هنا ومن هناك ويطبقها في بلاد الإسلام. وفي قوله تعالى: اهدنا الصراط المستقيم، دليل على كمال حكمة الله عز وجل وكمال رحمته، حيث جعل الصراط الموصل إليه صراطا مستقيما لا متاهة فيه ولا ضلال. ونحن نعلم أن الصراط المستقيم يوصل إلى المقصود بسرعة، بخلاف الطريق المؤوج الذي ينحرف بك يمينا وشمالا، فإنه على تقدير إيصاله إلى المطلوب يكون شاقا وبعيدا بسبب التعرجات أو الطلوع أو النزول. بل هذا
صراط مستقيم. وفي قوله اهدنا الصراط المستقيم دليل على أنه لا هادي إلا الله عز وجل، فهو الذي يلجأ إليه في طلب الهداية لا إلى غيره. فإن قلت أليس قد قال الله تعالى عن نبيه صلى الله عليه وسلم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم؟ فالجواب بلى، قد قال الله ذلك وهو حق، لكن الهداية إلى الصراط المستقيم التي أثبتها الله لرسوله هي هداية الدلالة، وكل إنسان عنده علم بالشرع فإنه يهدي الناس بهذا العلم إلى الشرع. فالدلالة على الخير ليست هي التوفيق للخير، أما الهداية التامة التي فيها الدلالة والتوفيق فهي لله عز وجل. ولهذا قال الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. أسأل الله أن يهدينا جميعا صراطه المستقيم، صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، قد سبقنا الكلام على فوائد 5 آيات من الفاتحة، وهي قوله تعالى الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. تكلمنا على ما تيسر لنا وحضرنا من فوائدها، والإنسان حين يتكلم على فوائد شيء من كلام الله عز وجل إنما يتكلم بحسب علمه وفهمه، وإلا ففي كتاب الله عز وجل من الفوائد شيء كثير وكبير. انتهى بنا الكلام إلى قوله تعالى اهدنا الصراط المستقيم، ثم قال الله تعالى صراط الذين أنعمت عليهم. في هذه الآية الكريمة والآية التي بعدها دليل على أن الناس انقسموا إلى 3 أقسام: قسم أنعم الله عليهم فهدوا إلى الحق علما وعملا، وقسم غضب الله عليهم هدوا إلى الحق علما لكن لم يوفقوا للعمل به بل استكبروا عنه وهم المغضوب عليهم. وقسم ثالث لم يهدوا إلى الحق لا علما ولا عملا، فتعبدوا لله تعالى عن جهل فضلوا وهم الضالون. فمن المغضوب عليهم اليهود ومن الضالين النصارى. إذن يؤخذ من هذه الآية أو إذن في هذه الآية دليل على أن الناس ينقسمون إلى هذه الأقسام 3. وفي قوله تعالى اهدنا الصراط المستقيم دليل على أنه ينبغي لنا أن نبحث عن سيرة هؤلاء الذين وفي قوله تعالى صراط الذين أنعمت عليهم دليل على أنه ينبغي أن نبحث عن سيرة هؤلاء الذين أنعم الله عليهم، من هم وكيف كانت حالهم حتى نهتدي بطريقتهم. ويتفرع على ذلك الحث على معرفة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم لأنه خير من أنعم الله عليهم. وبهذه المناسبة أحث إخواني على قراءة السيرة النبوية من الكتب الموثوق بها مثل البداية والنهاية لابن كثير رحمه الله، فإنه كتاب جيد جدا في بابه.
وفي قوله صراط الذين أنعمت عليهم دليل على أن نعمة الدين أكبر من نعمة الدنيا، فإن في المغضوب عليهم الضالين من أنعم الله عليهم نعما عظيمة في الدنيا، لكن هذه النعم ليست بشيء بالإضافة إلى نعم الدين، ولهذا قال صراط الذين أنعمت عليهم. ولما دخل عمر بن الخطاب رضي الله عنه على النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم فوجده عليه الصلاة والسلام قد تأثر جنبه من الاضطجاع على سرير الليف الذي عنده، بكى رضي الله عنه، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ما يبكيك؟ قال يا رسول الله تعيش فارس والروم بما تعيش فيه، يعني من نعيم الدنيا وترفها، وأنت على هذا الحال. فأخبره النبي عليه الصلاة والسلام أن لهم الدنيا ولنا الآخرة. وعلى هذا فنقول إن النعمة الحقيقية الكبيرة العظيمة هي نعمة الله تعالى على عباده بدينه. ولا يخفى علينا جميعا أن الله تعالى قال اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فجعل إكمال الدين من تمام النعمة، وهو كذلك. وفي قوله صراط الذين أنعمت عليهم دليل على أن من سلك هذا الصراط فهو في نعمة، في سرور، في شراح. ويدل لذلك قوله تعالى من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فمن كان من هؤلاء كان في نعمة، وإن كان في ضيق من العيش باعتبار نعمة الجسد، لأن النعمة بالدين تقتضي أن يكون الإنسان دائما منشرح الصدر مطمئن القلب. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. وقال بعض السلف لو يعلم الملوك وأبناء الملوك ما نحن فيه فجالدون عليه بالسيوف. وفي قوله صراط الذين أنعمت عليهم حيث أسند النعمة إلى الله وحده، وقال في الآخرين غير المغضوب عليهم، فأتى بالغضب على وجه الإبهام، دليل على أن الله سبحانه وتعالى له المنة الكبرى على هؤلاء الذين أنعم الله عليهم، وأنه لا منة لأحد عليهم بما أعطاهم الله سبحانه وتعالى. ويتفرع على ذلك أن يحمد الإنسان ربه على كل عمل صالح يفعله، لأن ذلك بمعونة الله وبنعمة الله. ثم قال غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ففي هذه الآية دليل على عظم ذنب من أوتي العلم ولم يعمل به، لأنه يستحق الغضب، حيث إن الله تعالى أنعم عليه بوجود السبب الذي به يهتدي، ولكنه استنكف واستكبر. وفي هذه الآية أيضا دليل على أنه ينبغي لنا أن نعرف سيرة هؤلاء المغضوب عليهم، ولماذا غضب الله عليهم وبماذا أخذهم، كما قال تعالى لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. وفي قوله غير المغضوب عليهم ولا الضالين دليل على أنه يجب على المسلم الذي هداه الله الصراط المستقيم
أن يتبرأ من طريقة هؤلاء، كما سأل الله أن يعصمه من طريقهم، فليتبرأ منه وليبعد عنهم وليتجنب ما هم عليه من الضلال. بل إن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: من تشبه بقوم فهو منهم. فيجب علينا أن نتجنب ما يختصون به حتى من غير العبادات، وذلك لأننا إذا تشبهنا بهم في غير العبادات وفعلنا ما هو من خصائصهم فإن هذا يجرنا إلى أن نتشبه بهم في العبادات. ولهذا قال العلماء إن التشبه بهم في الظاهر يجر إلى التشبه بهم في الباطن، فيهلك الإنسان كما هلكوا. نسأل الله أن يهدينا جميعا صراطه المستقيم، صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، قد سبق لنا الكلام على فوائد 5 آيات من الفاتحة، وهي قوله تعالى: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. تكلمنا على ما تيسر لنا وحضرنا من فوائدها. والإنسان حين يتكلم على فوائد شيء من كلام الله عز وجل إنما يتكلم بحسب علمه وفهمه، وإلا ففي كتاب الله عز وجل من الفوائد شيء كثير وكبير. انتهى الكلام إلى قوله تعالى: قول المغضوب عليهم ولا الضالين، دليل على أنه يجب علينا معاداة هؤلاء وبغضهم وعدم مناصرتهم، سواء ناصرناهم بعضهم على بعض أم ناصرناهم على أحد من المسلمين، وكل ذلك حرام، لكن الثاني أشد وأعظم. أما محبتنا أن ينتصر بعضنا على بعض فإن هذا لا بأس به إذا كان هذا المنتصر أهون على المسلمين وعلى الإسلام والآخر. ولهذا قال الله تعالى: ألف لام ميم غلبت الروم في عتم الأرض وهم من بعد ألمهم غالبون في المسلمين والله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. ومن بنصر الله الروم على الفرس، ومن المعلوم أنهم لم يفرحوا بذلك إلا وهم يحبونه، والإنسان لا يفرح بشيء إلا وهم محبوب إليه. فلا حرج علينا إذا أحببنا أن ينتصر بعض الكفار على بعض وكونهم أهون من الآخرين وأقل خطرا على الإسلام والمسلمين. لكن الجميع يجب علينا أن نتبرأ منهم وأن نعاديهم وأن لا يكون بينهم وبينهم ولاء. قال الله تعالى: والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يحب القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة. قال الله تعالى: فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. وفي قوله قول المغضوب عليهم ولا الضالين دليل على أن كلتا الطريقتين سيئة يجب البعد عنها والتنزه منها، لا بل استكبار عن الحق ما يريده ولا جهل بالحق. ويتفرع على هذه الفائدة أنه ينبغي للإنسان أن يتعلم حتى لا يكون من الضالين، وأن يتعبد حتى لا يكون من المغضوب عليهم. وطلب العلم قد يكون فرضا على العوام
وقد يكون فرضا على الكفاية، وقد يكون مستحبا، فهو فرض على العيان في كل ما يتوقف عليه العلم بالعبادة التي يتعبد بها الإنسان. الطهور والصلاة يجب على الإنسان أن يتعلم منهما ما يحصل به واجب، وكذلك في الصيام، وكذلك في الحج، وكذلك في الزكاة. وأما فرض الكفاية فهو ما لا يتعينه الإنسان لعمله به، فتعلمه فرض كفاية إذا قام به من يكفي سقط عن الباقين. وأما القسم الثالث وهو السنة فهو ما يكون فرض كفاية إذا قام به من يكفي فإنه يكون سنة في حق الباقين. وإنما أنا بهذه المناسبة أحث إخواني ولا سيما الشباب منهم على أن يحرصوا على العلم الشرعي، لأن الناس الآن بحاجة ماسة بل في ضرورة إليه بكثرة الجهل البسيط والجهل المركب، فإن كثير من الناس لا علم عندهم، وكثير من الناس عندهم علم ولكن ليس عندهم فهم. وإني أضرب مثلا لذلك بما سمعته في هذه الأيام أيام الشتاء، أن بعض الناس قال الأفضل للإنسان إذا كان عنده ماء دافئ وماء بارد أن يتوضأ بالماء البارد، وكلما كان أبرد كان أفضل. يقول ذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بأن مما يرفع الله به الدرجات ويكفر به الخطايا إسباغ الوضوء على المكاره. قال فينبغي أن يختار الأفضل لأنه أكره للإنسان، وهذا جهل عظيم وفهم قاصر. الرسول عليه الصلاة والسلام لم يقل الوضوء بالماء البارد أو إسباغ الوضوء بالماء البارد، لكن قال إسباغ الوضوء على المكاره، يعني أن الإنسان لا يمنعه كراهة استعمال الماء عن إسباغ الوضوء، بل يقبل الوضوء مع كراهة استعمال الماء من شدة برودته. ولا يريد الرسول عليه الصلاة والسلام من أمته أن يهدى الإنسان إلى الماء الدافئ المناسب بطبيعته إلى الماء البارد الذي قد يفوته الإسباغ. والمعروف من قاعدة الشريعة العظيمة أنه كلما كان أيسر فهو أفضل وأولى. قال الله تعالى يريد الله بكم اليسر، وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن هذا الدين يسر، وكان يبعث أصحابه ويقول يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا. وكان عليه الصلاة والسلام لا يخير بين شيئين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن مثله. ولا شك أن الأيسر من الإنسان إذا كان عنده ماء دافئ وماء بارد أن يتوضأ بالماء الساخن ويضيئه بالماء الساخن ليس إثما. إذن الرسول عليه الصلاة والسلام لو خير بين هذا وهذا لاختار الدافئ، وعلى هذا فيكون القول يعني اختار الماء البارد قولا بلا علم، وإن شئت قل قولا بلا فهم. فأنا أحث إخواني وسيم الشباب على العلم والفهم والتأمل في الأمور وعدم التسرع في الحكم على الشيء حتى يتم ذلك قال بينه، لأن المقام خطير والكلمة الخطأ قد يصعب انتشار الناس منها فيما بعد. نسأل الله تعالى أن يوفقنا جميعا للعلم النافع والعمل الصالح، وأن يجعلنا ممن رأى الحق حقا واتبعه ورأى الباطل باطلا واجتنبه، إنه جواد كريم.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد سبق لنا الكلام فيما تيسر من فوائد سورة الفاتحة، وانتهينا فيها إلى قوله تعالى: غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وبينا من فوائدها ما سبق، ومن فوائدها بل فيها دليل في قوله تعالى: غير المغضوب عليهم ولا الضالين، دليل على أن من علم الحق ولم يتبعه فهو أسوأ حالا ممن جهله، لأن الأول جعلت عقوبته الغضب فقال غير المغضوب عليهم. ويتفرع على هذا التحذير من عدم عمل العالم بما علم، لأن العالم إذا علم قامت عليه الحجة، ولست أريد بالعالم هو العلم الذي علمه واسع، بل أريد بالعالم كل من علم مسألة من مسائل الدين فهو عالم بها، حتى وإن كان وصفه عاميا. وكل من علم حكم من أحكام الله عز وجل فإن عليه أن يطبقه، فإن لم يفعل كان مستحقا لغضب الله عز وجل، غضبا بحسب ما خالف به أمر الله. وفي قوله تعالى: غير المغضوب عليهم، ولم يقل غير من غضبت عليهم، كما قال في القسم الأول: صراط الذين أنعمت عليهم، دليل على أن من غضب الله عليه فإنه يغضب عليه كل ولي لله. ويتفرع على ذلك أنه يجب علينا نحن المسلمين أن نغضب على كل من غضب الله عليه، وأن نعلم بأن كل من كان حربا لله فهو حرب لنا، وأن كل من كان عدوا لله فهو عدو لنا. كما قال تعالى: كل من كان عدوا لجبريل، ومن كان عدو الله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. وفي قوله تعالى: غير المغضوب عليهم، دليل على مهانة هؤلاء وخفتهم ودنيهم، ولهذا ذكروا بوصف اسم المفعول، ولم يعطوا حق اسم الفاعل، بل هم مغضوب عليهم مهانين مطرودون مبغضون. وفي قوله غير المغضوب عليهم دليل أيضا على إثبات الغضب لله عز وجل، وهو من صفاته الثابتة له في كتابه وأجمع عليه الصلاة. قال الله تعالى: قل هل أنبئكم بشر من ذلك، قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت. وقال تعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. والغضب صفة من صفات الله عز وجل، تدل على كمال سلطانه وقدرته، وتستلزم عقوبة المغضوب عليه. قال الله تعالى: فلما آسفونا انتقمنا منهم.
ولا يصح تفسيرها الغضب بالانتقام ولا بإرادته أو بإرادة الانتقام، لأن الغضب شيء ينشأ عنه إرادة الانتقام ثم الانتقام. ولهذا قال عز وجل: فلما آسفونا يعني أغضبونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين. وفي قوله تعالى: ولا الضالين إشارة إلى أن الضلال صفة منقوطة، لأن المؤمن يسأل الله سبحانه وتعالى أن يعصمه من طريق الضالين، فيتفرع على ذلك أن العلم صفة كمال وهو كذلك. ولهذا قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. ولكن ما هو العلم الذي يستحق المرء الثناء عليه؟ العلم الذي يستحق المرء الثناء عليه هو العلم بشريعة الله، العلم بأسماء الله وصفاته، العلم بأفعال الله، لأن ذلك هو الذي يحقق العبادة التي خلق من أجلها الإنس والجن، كما قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فأما العلم بالصناعة والأمور السفلية الأرضية فهذا لا يحمد ولا يذم على الإطلاق، بل إن أدى إلى خير ونفع كان محمودا، وإن أدى إلى شر وضرر كان مذموما، وإن لم يؤدي لا إلى هذا ولا إلى هذا كان لا هذا ولا هذا، لا يحمد ولا يذم، إلا أن يصيب به ما هو أنفع وأصلح فإنه قد يذم على ذلك. وفي قوله: ولا الضالين دون أن يعلق الغضب على ضلالهم دليل على أن الضال لا يستحق العقوبة، أي أن الإنسان إذا كان جاهلا بالشيء لا يستحق العقوبة عليه، وهو كذلك. وقوله تعالى: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. لكن إن كان مفرطا بترك التعلم فقد يؤاخذ على تفريطه لا على جهله، لأن الإنسان يجب عليه كما أسلفنا أن يتعلم من أحكام دينه ما يحتاج إليه. وقد اختلف العلماء رحمهم الله في الرجل يترك المأمور جهلا به، هل يؤمر بقضائه أو لا يؤمر بقضائه؟ فمنهم من قال إنه يؤمر بالقضاء، لأن الواجب لا يسقط بالجهل، ومنهم من قال إنه لا يؤمر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يأمر المسيء في صلاته بقضاء ما كان قد فعله من قبل، وكان هذا الرجل يصلي ولا يطمئن، فجاء ذات يوم فصلى والنبي صلى الله عليه وسلم ينظر إليه، فلما سلم على النبي صلى الله عليه وسلم قال له: ارجع فصلي فإنك لم تصلي. فرجع فصلى كما صلى، ثم عاد فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: ارجع فصلي فإنك لم تصلي. فرجع فصلى، ثم جاء النبي عليه الصلاة والسلام فقال: ارجع فصلي فإنك لم تصلي. فقال: والذي بعثك بالحق لا يسمع غير هذا فعلمني فعلمه. وقال له: إذا قمت إلى الصلاة فأكثر الوضوء ثم استقبل القبلة فكبر ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن ثم اركع حتى تطمئن راكعا ثم ارفع حتى تطمئن قائما ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تطمئن جالسا ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم افعل ذلك في ثلاثة كلها.
وهل أمر النبي صلى الله عليه وسلم بإعادة ما سبق من الصلاة مع أنه كان لا يصلي على وجه مجزئ؟ وكذلك المرأة الحائض من الصحابة، وكذلك المرأة من الصحابة التي كانت تستحاض فلا تصلي، لم يأمرها النبي صلى الله عليه وسلم بإعادة الصلاة. قال فهذا دليل على أن الجاهل لا يؤمر بقضاء ما تركه جهلا. وللحديث بقية إن شاء الله في الحلقة القادمة. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبق لنا الكلام على ما تيسر من فوائد سورة الفاتحة، وانتهينا فيها إلى آخر آية، وكان كلامنا على قوله تعالى ولا الضالين. وكان موضوع البحث هل يؤاخذ الجاهل بما ترك من الواجب فيؤمر بقضائه أو لا؟ وذكرنا خلاف العلماء في ذلك، وبينا أن دليل من قال إنه لازمه قضاء ما فات حديث المسيء في صلاته، وحديث من الصحابة التي كانت تستحاض فلا تطهر وتدع الصلاة في وقت الاستحاضة مع وجودها عليها، ولم يأمرها النبي صلى الله عليه وسلم بقضاء ما تركت من الصلوات. ومن الأدلة على هذا حديث عمار بن ياسر رضي الله عنه حين بعثه النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة فأجنب، أصابته جنابة وليس عنده ماء، فجعل يتمرغ في الصعيد كما تتمرغ الدابة، ثم أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك، فقال له إنما كان يكفيك أن تقول بيديك هكذا، وضرب بيديه على الأرض ومسح بهما وجهه وكفيه بعضهما البعض. ولم يأمره النبي صلى الله عليه وسلم بقضاء ما صلاه بذلك التيمم الذي لم يكن على وفق الشرع. وهذا القول بلا شك موافق بعموم قاعدة الشريعة، وهو اليسر وعدم العسر، لأن الإنسان لو أخل بواجب لسنوات كثيرة ثم قلنا إنه يجب عليك قضاء ما فات لكان في هذا صعوبة، وربما يكون فيه تنفير، وربما يكره أن يقوم بالعبادة من أجل هذه المشقة. نعم، لو فرض أن الإنسان بلغه شيء من العلم ولكنه تهاون وسكت وقال كما يقول البطالون لا تسألوا عن أشياء أن تبدأ لكم تسؤكم، فهذا قد يلزمه بقضاء ما فات من أجل تفريطه وتهاونه بالأمر، ولكل مقام مقام. والذي ينبغي في هذه المسألة أن لا يفتى فيها بوجه عام لكل الناس، بل تكون فتوى فيها حسب كل قضية بعينها، وبإمكان الإنسان أن يعرف من المفرط من غيره. وفي هذه السورة العظيمة التي سماها رسول الله صلى الله عليه وسلم أم الكتاب وأم القرآن، فيها دليل على مضمون ما جاء به القرآن، وهي أم وفاتحة، لأنها تشتمل على أنواع التوحيد، وتشتمل على الإشارة إلى الشرائع، وتشتمل على الإشارة إلى الرسل
والملائكة وعلى اليوم الآخر وعلى أقسام الناس، فكل معاني القرآن تتضمنها هذه السورة بالإشارة والدلالة التضمنية والالتزامية. ففيها من توحيد الألوهية قوله تعالى الحمد لله رب العالمين، فإن الله هو ذو الألوهية على خلقه أجمعين. وفيها من توحيد الربوبية قوله رب العالمين. والربوبية تكون عامة وتكون خاصة، وقد اجتمع النوعان في قوله تعالى قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. فربوبية الله تعالى لموسى وهارون وأمثالهما من الرسل ليست كربوبيته لفرعون وهامان وقارون، لأن ربوبيته لموسى وهارون وأمثالهما من الرسل ربوبية خاصة بها عناية وتوفيق، لأمر لم يوفق له أكثر الخلق. أما الأسماء والصفات ففيها الألوهية والرحمة والثناء والوصف بالحمد والثناء، وكل هذا من أجل كمال صفاته عز وجل. وأما اليوم الآخر في قوله مالك يوم الدين. وأما العبادة والاستعانة في قوله إياك نعبد وإياك نستعين، وهي تشمل جميع الشريعة، لأن الشريعة أقوال وأفعال واعتقادات، وإما شيء يطلب إيجاده وإما شيء يطلب اجتنابه، وكلها داخلة في ضمن قوله إياك نعبد وإياك نستعين. ولا يمكن للإنسان أن يدع شيئا إلا بمعونة الله، ولا يقوم بشيء إلا بمعونة الله. وأما الإيمان بالملائكة فإنه يؤخذ من قوله صراط الذين أنعمت عليهم، لأن الذين أنعم الله عليهم هم الرسل، والواسطة بين الله وبين رسله وجبريل عليه الصلاة والسلام، فإنه موكل بالوحي. ثم إن صراط هؤلاء الذين أنعم الله عليهم متضمن بالإيمان بالملائكة. وأما الإيمان بالقدر فيؤخذ من قول رب العالمين، لأن مقتضى الربوبية أن يكون كل شيء بتقديره وقضائه وقدره. وأما أقسام الناس فيما أوحى الله إلى رسله فقد تضمنه قوله صراط الذين أنعم الله أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فالمهم أن من تدبر هذه السورة وجدها كما وصفها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم القرآن وفاتحة الكتاب، ولهذا أوجب الله تعالى على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم قراءتها على كل مصلي، فقال عليه الصلاة والسلام في حديث عبادة بن الصامت الثالث في الصحيحين لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. وفي حديث أبي هريرة قال عليه الصلاة والسلام كل صلاة لا يقرأ فيها بأم القرآن فهي خداج يعني فاسدة. وهذا يدل على أهمية هذه السورة وعلمها. ولكن هناك شيء ينبغي التنبه له، وهي أن بعض الناس يستفتح بها كل شيء ويجعلها هي السورة التي يتبرك بها في كل مناسبة، وهذا شيء من البدع، لأن هذا لم يرد عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه كان يستفتح الأمور بها، وإنما كان يبتدئ بها قراءة الصلاة. نعم هي رقية إذا قرأ بها على المريض بإخلاص أو على المريض فإنه ينتفع بها بإذن الله، والله موفق. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد،
فقد سبق لنا الكلام على ما تيسر من فوائد سورة الفاتحة، ونبدأ الآن بالكلام على ما تيسر من سورة البقرة. فنبدأ أولا بأول آياتها، وهي ألف لام ميم الله لا إله إلا هو، ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمستقيم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة إلى آخره. في هذه الآيات يقول الله عز وجل ذلك الكتاب وهو القرآن الكريم، وأشار الله سبحانه وتعالى إليه إشارة البعيد بعلو مرتبته وعظيم منزلته، فإنه كلام الله عز وجل الذي أنزله على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم، وقد وصفه الله تعالى في القرآن بأوصاف عظيمة بالغة، وسماه الله تعالى كتابا لأنه مكتوب في اللوح المحفوظ، ومكتوب في الصحف التي بأيدي الملائكة، ومكتوب في الصحف التي بأيدينا. وقوله لا ريب فيه أو ليس فيه ريب وشك لأنه حق نازل من عند الله. وفي قوله هدى للمتقين أي الذين اتقوا عذاب الله عز وجل بفعل أوامره واجتناب نواهيه. وقوله الذين يؤمنون بالغيب أي يؤمنون بما غاب عنهم لإخبار الله تعالى به ورسوله، ويقيمون الصلاة يأتون بها قائمة مستقيمة على وفق الشريعة، وينفقون مما رزقهم الله من الزكوات الواجبة والصدقات المستحبة والنفقات اللازمة. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك من الكتب المنزلة على الرسل مثل التوراة والإنجيل والزبور، وبالآخرة يقولون إقرارا كاملا لا مرة فيه. أولئك على هدى من ربهم أي على صراط مستقيم وعلم نافع، وأولئك هم المهتدون الذين اهتدوا بهداية الله عز وجل واتبعوا ما أنزل الله. في هذه الآية في هذه الآيات إشارة إلى الصنف الأول والأعلى من أصناف بني آدم نحو هذا الكتاب العزيز، فإن الناس انقسموا في هذا الكتاب العزيز إلى ثلاثة أقسام: قسم آمنوا به ظاهرا وباطنا، وقسم آمنوا به ظاهرا وكفروا به باطنا، وقسم كفروا به ظاهرا وباطنا. فبدأ الله تعالى بالذين آمنوا به ظاهرا وباطنا، ثم ثنى بالذين كفروا به باطنا وظاهرا، ثم ثلث بالذين آمنوا به ظاهرا وكفروا به باطنا. وهذا التقسيم من أحسن التقاسيم وأجمعها وأوضحها. فبدأ بالأعلى ثم بما يقابله تماما، ثم بما هو لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء، وأخر الكلام عليهم بطوله وببيان أوصافهم حتى يعترف منهم. ففي قوله تعالى ألف لام ميم إشارة إلى أن هذا القرآن العظيم الذي أعجز أمراء الفصاحة ومن هم الغاية في البلاغة لم يكن بأحرف خارجة عن الأحرف التي كانوا يتحدثون بها، بل هو من نفس الأحرف التي كانوا يتحدثون بها، ومع ذلك أعجبهم فعجزوا أن يأتوا بمثله أو بسورة من مثله أو بعشر سور مثله أو بالقرآن بمثله كله. قال الله تعالى فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين، وهذا يشمل ما يكون به الإعجاز وإن قل. وقال تعالى
فليأتوا بسورة مثله، كما قل إن كنتم في ريب من أنزلنا على عبدنا فأتوا بسورة مثله. وقال تعالى قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات. وقال تعالى قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. فهذا القرآن الذي أعجبكم أيها البلغاء والفصحاء لم يأتي بحروف جديدة حتى تقولوا ليست هذه الحروف معلومة لنا فلا نستطيع. هذا هو الأصح في الحكمة من ذكر الحروف الهجائية في أوائل بعض السور. أما نفس الحروف فليس لها معنى، لأن الله تعالى أنزل هذا القرآن بلسان عربي مبين، وهذه الحروف الهجائية ليس لها معنى باللغة العربية. وفي قوله تعالى ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، في قوله ذلك الكتاب دليل على علو مرتبة القرآن، وهو كذلك لأن القرآن كلام الله عز وجل الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، فهو أعلى الكلام في الفصاحة والبلاغة وما يحتوي عليه من العلوم النافعة. وفي قولها الكتاب دليل على أن هذا القرآن مكتوب، وهو كذلك. قال الله تعالى بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. وقال الله تعالى فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. وهو كذلك مكتوب في الصحف التي بأيدينا. وفي قوله ذلك الكتاب دليل على أن هذا الكتاب معروف معهود، وهو كذلك، فإن كتاب الله عز وجل كان معروفا معهودا بين الصحابة لم يفتقد منه شيء. وقد ذكر أهل العلم أن من أنكر حرفا واحدا اتفق القراء على إثباته فهو كافر. وأما اختلاف القراءات السبع فإن هذا مما ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام، لأن هذه القراءات السبع كلها حق يجوز القراءة فيها. وفي قوله تعالى هدى للمستقيم دليل على أن الابتداء في القرآن مربوط بالتقوى، وكلما كان الإنسان أتقى لله كان أهدى بكتاب الله. وفي قوله هدى المستقيم دليل على أن المستقيم لا يهدى بالقرآن، وهو كذلك. ولهذا قال الله عز وجل كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتاد إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. فأخبر الله أن هذا الرجل إذا تتلى عليه آيات الله لم ينتفع بها ولم تصل إلى قلبه ولم يرى لها شأنا عظيما، بل يقول هذه أساطير الأولين، يعني مثل الحكايات التي تحكى عن الأولين ويتحدث بها. لماذا؟ لأنه ران على قلبه ما كان يكسبه من الآثام فلم ينتفع بالقرآن. وكلما كان الإنسان أتقى لله كان أهدى بكتاب الله. ويدل على ذلك آيات كثيرة منها قوله تعالى ويزيد الله الذين اهتدوا هدى، وقوله تعالى فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. أسأل الله أن يجعلنا جميعا ممن اهتدى بكتابه